عاملين ايه؟ في سؤال دلوقتي بيتكرر كتير واهم سؤال قبل ما تعمل تحديث ال One UI 7. هل فعلا لازم تعمل فورمات بعد ما تعمل تحديث ال One UI 7 مع الاندرويد 15، ولا الكلام ده مش حقيقي ومش مشكلة انك تستخدم الجهاز بتاعك عادي؟ لانك انت سمعت كلام كتير، وواحد يقول لك لازم تعمل فورمات، واحد تاني يقول لك مش مهم تعمل فورمات وعادي تستخدم الجهاز بدون اي مشكلة. وانت بالنسبة لك خطوة الفورمات دي هتكون صعبة ورخمة، وانت مش عايز تعمل كده وعايز تستخدم جهازك على طول بعد التحديث. طيب ايه الصح وايه المفروض تعمله دلوقتي؟ تعال اقولك. لازم تبقى عارف ان بعد اي تحديث اندرويد، بعد اي تحديث كبير، خطوة انك تعمل فورمات للموبايل هتبقى خطوة مهمة عشان تتجنب مشاكل كتير زي سخونة، ارتفاع درجة الحرارة في الجهاز، ان البطارية يتم استهلاكها بشكل كبير، بتخلص بسرعة، في تهنيجات غريبة بتحصل في الموبايل او في مشكلة في الشبكة. دي كلها مشاكل ممكن تحصل عادي جدا بعد اي تحديث اندرويد او بعد اي تحديث كبير زي ال One UI 7 اللي جاي ده. لكن لازم تبقى فاهم هو ما بيحصلش كل المشاكل دي لكل الناس اللي وصل لها التحديث. يعني مش كل موبايلات سامسونج اللي وصل لها التحديث هيحصل لها مشاكل من اللي انا قلت لك عليها دلوقتي دي. الموضوع بيبقى بنسب قليله جدا ومش منتشر، ولكن بيحصل فعلا، وفي عدد مش قليل بيحصل معاه المشاكل دي، ويكون الحل هنا انك تعمل فورمات او اعاده ضبط مصنع للجهاز. لكن ممكن تقول كده ان ال One UI 7 المره دي العدد اللي هيحصل له المشاكل دي ممكن يكون اكتر من كل مره، لان في تغير كبير حدث على الواجهه، لان الكود بتاع اندرويد 15 اللي مبني عليه ال One UI 7 حصل فيه تغيرات كبيره، والتحديث السنه دي ده اكبر تحديث تقريبا عملته سامسونج من ايام One UI 1. ممكن المشاكل دي تبقى زياده حبتين وتوصل لعدد اكبر، وده مش معناه تماما ان موبايلك لما تحدثه هيحصل معاه مشاكل. ممكن عادي جدا تحدث موبايلك وما يحصلكش اي مشكله. الحل ازاي بقى وهنعمل ايه بالظبط؟ ايه الخطوات الضروريه اللي ممكن تعملها، وايه الحاجات اللي ممكن تستغنى عنها عادي بدون اي مشكله؟ انت اول ما وصلك التحديث قبل ما تثبته روح اعمل باك اب او خد نسخه احتياطيه من بياناتك الموجوده على الموبايل قبل ما تثبت التحديث. طبعا الموضوع ده ليه اكتر من طريقه وبقى سهل دلوقتي، واسهل طريقه تعمل بيها كده عن طريق برنامج سمارت سويتش بتاع سامسونج. طبعا انت معاك لابتوب، معاك كمبيوتر، او اي وحده تخزين خارجيه بقى، فلاشه، هارد خارجي، بتوصله بالموبايل وبتعمل كده والموضوع بيكون سهل. خلي بقى معاك النسخه الاحتياطيه اللي انت عملتها دي، خليها على جنب دلوقتي. روح ثبت التحديث، افتح موبايلك. لو انت ما عندكش مشكله انك تعمل فورمات للموبايل، يعني ما عندكش مشكله انك تقعد وتتعب شويه مع موبايلك لحد ما تعمل فورمات وترجع النسخه الاحتياطيه اللي انت خدتها، خلاص مفيش مشكله، روح اعمل فورمات. انت كده بتريح دماغك وبتتجنب اي مشاكل ممكن تظهر معاك بعد يوم او اتنين او اسبوع من وصول التحديث او تثبيته على موبايلك. طيب لو انت مكسل ومش عايز تعمل فورمات وحاسس الخطوه دي هتبقى تقيله عليك ومش عايز تعملها، خلاص ما تعملش فورمات. قرب موبايلك عادي وعيش معاه اكنه طبيعي جدا، ما فيهوش اي مشكله. لو لقيت ان في مشاكل فعلا ظهرت زي ارتفاع درجه حراره اكتر من المعتاد، مش ده العادي بتاع موبايلك، او البطاريه بتخلص بسرعه جدا والموضوع بقى فيه حاجه غريبه، حاجه مش طبيعيه، خلاص انت كده مضطر تعمل خطوه من اتنين. يا اما تعمل فورمات وده الحل الامثل، تريح دماغك خالص، موبايل هيرجع نضيف، كل حاجه على موبايلك تتمسح، بعدين ترجع النسخه الاحتياطيه اللي انت خدتها تاني على موبايلك. يا اما في حل لو انت بقى مخنوق فعلا من موضوع الفورمات مش عايز تعمله، اننا هنمسح الملفات بتاعه الكاش كلها اللي موجوده على الموبايل، اللي موجوده من النسخه القديمه مع الاندرويد القديم. ده بيتم ازاي؟ انت بتقفل موبايلك تماما، وبحاول احط لك صور للقطه دي. بعدين بتيجي تفتحه تاني، فبتدوس على الباور وبتدوس مع الزرار اللي بتعلي بيه الصوت في نفس الوقت. هنا انت بتدخل على الريكفري مود بتاع الجهاز، بتختار حاجه اسمها ويب كاش بارتيشن، بتقف او بتنزل عليه عن طريق الزرار اللي بتعلي وتوطي الصوت، بعدين بتختار بزرار الباور وبتاكد كده فعلا. دلوقتي الموبايل بيرستر ويفتح من جديد، ويبقى مسح كل ملفات الكاش الموجوده على الموبايل، ويعني بنسبه مش قليله ممكن فعلا المشاكل دي تتحل. ولكن في بعض الناس قربوا الطريقه دي وبرضه ما اتحلتش المشكله، فانت خلاص كده يبقى معاك الحل النهائي والاخير انك تعمل فورمات للموبايل. طيب لو حبيت تعمل فورمات ده بيكون ازاي؟ بتروح على الضبط، بعدين الاداره العامه، وتنزل هنا لحد ما تلاقي اعاده الضبط، وتروح عند اخر خيار اعاده ضبط بيانات المصنع. طبعا لازم تبقى عارف ان الموبايل هيمسح كل حاجه موجوده على الجهاز زي ما هو كاتب لك هنا، حسابات بقى جوجل، كل الايميلات اللي انت حاططها على الموبايل، كل التطبيقات اللي انت فاتحها، كل البيانات بتاعه التطبيقات دي، صور، فيديوهات، اي ملفات واي حاجه موجوده على الموبايل، كل ده طبعا هيتمسح.
تليفونك هيرجع جديد اكنك لسه فاتحه من علبته. تنزل تحت خالص كده وبتأكد فعلا انك هتعمل كده. بعدين بيطلب منك الباسورد بتاع الجهاز وكمان باسورد سامسونج اكونت عشان يتأكد انك انت فعلا اللي بتعمل الخطوة دي، مش حد تاني ماسك موبايلك. الموبايل بيقفل، وبعد ما بيفتح بيبقى رجع كله فاضي تماما. بعد كده بقى بترجع النسخة الاحتياطية اللي انت خدتها قبل كده. يعني الخلاصة، انت لو تقدر تعمل نسخة احتياطية من بياناتك اللي موجودة على الموبايل، خد النسخة الاحتياطية قبل التحديث، اعمل تحديثك. لو انت ما عندكش مشكلة انك تعمل فورمات، اعمل فورمات، رجع النسخة الاحتياطية بتاعتك، انت كده في التمام وفي السليم. عندك مشكلة مع الخطوة دي، خلاص استنى لما يظهر مشاكل، بعدين ابقى اعمل مسح للكاش او ملفات الكاش اللي موجودة على الموبايل زي ما قلت لك. او بعد كده لو المشكله ما اتحلتش هتعمل فورمات. حابب اكد عليك تاني ان مش شرط ان كل الناس اللي تعمل التحديث يحصل معاها المشاكل دي. انت عادي جدا ممكن تكون واحد من الناس اللي هيوصل لها التحديث وتستخدمه عادي من غير ما تحتاج تعمل فورمات ولا تعمل اي حاجه، وموبايل يبقى معاك طبيعي جدا. طبعا لو عندكم اي سؤال انزلوا قولوا لي في التعليقات وانا هرد عليكم. مع السلامه.